السلام عليكم طلاب. قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك للفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية. ضروري كل شخص يشوف هذا الفيديو يخلي لايك ويشارك الفيديو لأصدقائه. عندنا اليوم حذوفات الثالث متوسط اللغة الإنجليزية، كتاب الطالب، ال unit السابع. بالنسبة للملون نحكي، بالنسبة للملون حذف ال unit السابع من صفحة 76 لحد صفحة 89. عندنا الحذف وحدة الثامنة من صفحة 92 لحد صفحة 93. عندنا بالنسبة للغة الإنجليزية كتاب النشاط الحذف ال unit السابع من صفحة 102 لحد 119. عندنا الحذف الوحدة الثامنة من 122 لحد صفحة 127. عندنا الحذف اللغة العربية الوحدة 13 من صفحة 75 لحد صفحة 94. عندنا حذف الأحياء الفصل العاشر اللي هو فصل الإفراز. عندنا الفيزياء الفصل التاسع من صفحة 161 لحد 173. عندنا الفيزياء المتميزين من صفحة 106 لحد 115. عندنا الكيمياء الفصل التاسع من صفحة 135 لحد 147. عندنا الكيمياء المتميزين من صفحة 93 لحد 102. الاجتماعيات عندنا الوحدة الثالثة حذف من صفحة 137 لحد صفحة 159. الرياضيات الفصل الخامس من صفحة 112 لحد 123. وعندنا الحذف الفصل السادس من صفحة 125 لحد 143. وعندنا الحذف بالإسلامية الوحدة الخامسة من صفحة 121 لحد صفحة 155. طبعا عندنا بالصور، هاي بالصور عندنا هاي الحذف، هاي الحذوفات بالصور مثل ما جاي يشوفون. اللغة الإنجليزية اعتمدوا على الصور، أكثر دقة عندنا الصور، اعتمدوا عليها. عندنا اللغة الإنجليزية هاي مثل ما جاي يشوفون، عندنا كتاب الطالب، كتاب النشاط، اللغة العربية، هاي الحذوفات مثل ما جاي يشوفون. هنا اسم المادة، هاي عندكم هنا تسع مواد. بالنسبة لتسع مواد أيضا وياها المتميزين، طبعا متميزين وكيمياء متميزين. حاولوا تفرقون، هنا عندكم الفيزياء مال المتميزين وعندكم الفيزياء مال الصفوف الصباحية اللي يعني المدارس العربية، وعندكم الكيمياء هنا كيمياء متميزين وكيمياء العادية، فحاولوا تميزون، يعني كيمياء اللي هي متميزين واحد وكيمياء الصباحي او مو صباحي، انما نقول انه المدارس العادية مو المتميزين، فحاولوا تركزون بالمصطلحات. هنا اسم المنهج، عندنا اسم الموضوع الحذف، هاي قدامكم مواضيع الحذف، صفحات الحذف موجودة عندكم. عندكم هاي مثل ما جاي تشوفونها قدامكم، هاي الحذوفات: اللغة الإنجليزية، اللغة العربية، الأحياء، الفيزياء، الكيمياء والكيمياء المتميزين، الاجتماعيات، الرياضيات، التربية الإسلامية. طبعا شباب، قبل نهاية الفيديو ضروري تخلون لايك على هذا الفيديو انتم جاي تشوفونه وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية، ولا تنسون تشتركون بقناتنا مال التليجرام، راح نخلي لكم الرابط مالتها بالوصف بأول تعليق، دخلوا واشتركوا بيها.